ما تحكم عشي ما عشتو، ما فيك تعرف لتجرب، بعرف انه النار بتحرق ومع هيدا عم قرب. في ناس جبرتها ظروفها انها توسخ كفوفها، جوا الغلط شقت طريقة وبعدها من جوا بريئة. اللي ما عنده شي يخسره، شو يلي بعد بيكسره، ابواب اللي بتجيب الريح افتحها كلها وبوشها وقف واوعى تخاف. اللي ما عنده شي يخسره، شو يلي بعد بيكسره، ابواب اللي بتجيب الريح افتحها كلها وبوشها وقف واوعى تخاف. ما رح يرتاح قلبي قبل ما نفل من هون من هالمطرح. لا عم تتهمني انه انا ممكن اكون سبب باللي صار يعني؟ إذا الدنيا ظلمة ابتدى امشي حد الحيط وما تمشي حد حدا. هالدنيا بدها خبرة ما أخدتها بالمدارس، اللي معود عالزواريب ما بيقدر يمشي جالس. اللي ما عنده شي يخسره، شو يلي بعد بيكسره، ابواب اللي بتجيب الريح افتحها كلها وبوشها وقف واوعى تخاف. اللي ما عنده شي يخسره، شو يلي بعد بيكسره، ابواب اللي بتجيب الريح افتحها كلها وبوشها وقف واوعى تخاف.